ايه مصطفى، نسيت ما خبرتكش، راه كاين concours تاع la police. تاع la police؟ واه، شو قلت عليها؟ غدوه ندفعوا dossier اتنا، سبحان الله بالك يقبلونا بالك. اوه، bonne idée هذه. اوه، رجع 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 رجع، هذا لو كان غادي ندفع معاه غادي يطلق عليا وغادي ما يقبلونيش. لا، نروح ندفعها وحدي في سكيمي وصاي. لا، la police فوتك فوتك خويا فوتك، انا ما نبغيش الخدمة تاع الذل هذه، قابض السفارة تبع في الواطه في الطريق. لا لا، فوتك فوتك، ما نبغيش. اه بصح هذا وين قلت لي bonne idée وما على باليش. لا لا، شوف، انت خويا ونبغيك وما نبغيلكش دير الخدمه، نقسم لك بالله فوتك، كنت تعرفني ما تروحش تدفع. بصح كنت تعرفني فوتك، واه. اوه، عندك الحق نيشان، اوه مزية قلت لي، كنت بين تبروط، هذيك ماشي خدمة هذيك. واه واه، فوتك فوتك خويا. ربي يحفظك صاحبي والله. السلام عليكم، وثائق سيارة من فضلك. اوه مصطفى، راك بوليسي؟ ما سمونيش مصطفى، سموني الشاف. عبرك ما تزعق مصطفى، هو العام اللي فات كنت نهضر معاك قلت لك ندخلوا la police، قلت لي لا هذه خدمة الذل، ودروك راك بوليسي وانا حشيتها لي، تما انا حيا دروك. ما تكثرش معايا الهضرة، اعطيني وثائق سيارة. oui، هذاك علاكم حاكمينه مصطفى، سكيمي الله يرحم بوك، ما تقولش ما تقول والو، سكيمي سكيمي هذا. حضارات، هذا راه حالك feu rouge. هيا نحي جدو ال permis، نحي له. هذيك حاجة باينة، هتشوف permis هات. مصطفى والله لا عيب عليك، ها بركة ما تعقن، انا صاحبك عليك دير كيما علاه. نزيدك حاجة حضارات، هذا انا عارفه واش نفوت l'armée. عيط لل service national، عيط دروك سموه يفوت l'armée قدامي، مشي حالك feu rouge بياكل عباد الله. هيا رفدوا رفدوا رفدوا، انزل انزل خويا انزل. ايه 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 ايه، وين راكس؟ ندفعوا غدوه dossier اتنا ولا لا؟ لا لا، كنت تعرفني ما تروحش تدفع، انا ما نبغيش هذه خدمة الذل هذه. بصح. اه والله، كنت تعرفني ما تروحش تدفع.